Bonjour et bonsoir à toutes et à tous. السلام عليكم، أزول فلاون. اليوم في قناة ديزا تيفي 2017 جيتكم بوصفة un dessert، تحلية اللي اسمها لقمة الباشا تركية، c'est un dessert turc. Voilà المقادير. واش نسحقو هنايا؟ هكذا un plateau يكون هنا. عندي كاس ولا دوك نشوف نزيد تاع noix de coco directe. Voilà، ندير une couche هكذا تكون مليحة باش تساعدنا après الخدمه. Voilà، هيا نمشيها، نزيد شويه. نمشيها هكذا bien. Voilà، هذه l'étape الاولى. هنايا واش نسحق؟ نسحق لتر حليب، 1 litre de lait، نسحق كاس فرينه، كاس غير صبع هكذا تاع السكر ولا كاس السكر. Voilà، هنايا عندي 3 مغارف كبار كاكاو، يكون هذا le clair ماشي foncé هذاك. عندي مغرفه كبيرة نشا مايزينا، مغرفه كبيرة لحظة حليب بودره، وهنايا عندي la vanille، وهنا عندي باطا chocolat. هنايا عندي كلش بارد في بارد. نبدا هذيك كاس الفارينه، نزيد السكر، هنايا درت هذاك السكر ولا farine. هذه غرفة كبيرة تاع مايزينا، نزيد غرفة تاع لحظة حليب بودرة، هنا نزيد الفانيل، ونزيد 3 مغارف كبار تاع كاكاو. هنا نخلط حتى ندير هاد الكاكاو داخل كاع الحليب هذا، ونحطها على النار نشعلها حتى تولي كريم تشد روحها. هنايا نخلط النار تكون قليله حتى تصبح ليا الكريم. Voilà، تولي ثقيلة، نطفي عليها. وما لازمش تحبسي parce que عندها la farine. كون تحبسي ما تخلطي تولي لك تلصق. نقعد هكذا نحرك. voilà هذيك القوام تاعها. دوكا نرمي عليها هذه الشوكولا دوك تذوب. الكاسرونه هذه صغيرة شوية 1 litre de lait. شوفوا القوام تاعها. هذه التحلية ولا اروع، تجي بنينه وهايله، توالب السهرات رمضانيه ولا الضياف ولا. هنايا عندي un petit morceau هكذا de beurre نرميه داخل ثاني نخلط. هنا قسم نرفع هنا تاع زبدة. نحرك ثاني حتى تذوب هذيك الزبدة. voilà هنايا شوفوا هاوليك الخليط تاعي وهاوليك البلاطون. دوك نبدا نحطو فيه. voilà بسم الله. voilà هكذا نزيد نمشيه شوية هكذا غير بالعقل. نرفد la statue. هكذا نخليها تبرد، من بعد نشوفوا la deuxième étape. voilà هنايا la troisième couche c'est ندير la chantilly نطلعها بالحليب. عندي نص كاس شانتيي نطلعها بالحليب normal، ونديرها فوق هذاك الخليط هذاك وشوكولا. voilà هاي ليك la crème chantilly تاعنا. voilà دوكا نطاليها. هذا bien sûr لازم يكون برد شوية، ماشي هكداك سخون باش تحطوا la couche هذه هنا. essayez ديري une couche تكون صغيرة رقيقه je veux dire باش تساعدك كي تبداي مليح. Voilà هكذا راني كملتو. دوك نحطو في فريجيدير، لازم هذه التحلية حتى تبرد كامل، حوالي 4 سوايع ولا 4 ساعة ولا باش تبداي تخدمي بها. اللي حب يدير les pépites هكذا وشوكولا ولا blanc ولا يدير هكذا دوكا من الفوق هنا. هي تجي ال chocolat au lait، انا ماشي متوفرة عندي دوكا، راني درت les pépites blanches هنا. هكذا ونخليها تبرد. هاي ليك التحلية تاعنا بعد ما جبدناها فريجيدير. دوكا واش نديرو، نبداو نقطعو فيها. D'abord نقطعوها en deux، نقسموها على زوج. بسم الله. دوكا نزيدو نقطعوها هكذا. Chaque fois مسحي الموس تاعك باش تقعد نقية. هنايا نقطعوها. هنايا نديرو اطراف تاعها هنا. هنا هنايا نزيدو نقطعوها على زوج. دوكا نبداو نخدمو غير بالعقل. Voilà هايليك الكاطو تاعنا، التحلية تاعنا خرجت. دوكا نحطها عندنا هنا. دوكا نزيدو وحده هكذا، سيسيها روحي لها غير بالعقل تتنحى لك normal. هنا نقطعيها هنا ونفدي غير بالعقل. تقدري même تنحيها كاع في le plateau هذا وتخدمي. هنا ديري لها noix de coco هنا. هاي هذه تاع الطرف تجي شوية ماشي مسكمه، mais هذه شوفي تجي الله يبارك un morceau تضربيه تشبعي. voilà نزيد وحده تشوفوا. عاودي برك قطعي هكذا. قدميها هكذا وكملي الخدمة normal. voilà هذيك لقمة الباشا هذه هي. نزيد نحطها كون تقدري ثاني باش تسهلي على روحك ديري تقطعي هكذا وهكذا، تعاودي ثاني هكذا هنا تحيها كامل. هكذا هايديك تتنحى كاع هكذا وتخدميها فوق البلاطو فوق plan de travail تاعك باش تجيك سهلة. شوفوا voilà هاي هذا دوك سقيميلو هكذا noix de coco. هنا كاين اللي ما يحبوش noix de coco تقدري ديري في بلاصتها كاش مكسرات كاوكاو ولا، mais حنا في الدار من عشاق les noix de coco. voilà شوف شحال شابه وش حاكمه روحها وطريه من طون. voilà هنايا راني حطيتهم في الطبق التقديم تاعي وراني نزين فيهم، كل وحده تزينهم بواش عندها في الدار. انا كان عندي شوية pistache هذا حبيت قلت pourquoi pas ما نكاسيش la couleur هذه تاع noix de coco. شوفوا شحال تخرج بزاف شابه. انتي زينيها كيما حبيتي. voilà شوكولاتة مقدة. اروع تحلية c'est un délice. Dessert هذا c'est un délice turc. Dessert turc يجي بزاف بنين بزاف هايل وبزاف طري وتمتم يوجده ساهل. تخليه juste باش يبرد شوية باش تحكم روحها باش تقدري تقطعي وتخدميها كاع شوية برك شوية برك. هكذا كان la recette تاعنا اليوم اللي هي لقمة باشا تركية، تحلية تركية، c'est un dessert turc اللي يجي بزاف بزاف بنين ولا اروع. Donc تشوفوا نقطع هنا، شوفوا voilà، شوفوا تجي بزاف طرية وبزاف بنينه هايلة لا اروع، ما نصبرش ندوقها، هايلة. ان شاء الله تجربوها، نشدو كاع المقادير، شدو كاع les étapes تاعها. وفي هاد la vidéo حبيت ن remercier mon beau-frère على le cadeau اللي هداني، اجمل واروع هديه، parce que تساعدني بزاف في هذه la chaîne de cuisine تاع pour les recettes اللي هي caméra professionnelle اللي تساعدنا بزاف بزاف على la qualité d'image تاعها. نقول له يعطيك الصحة، كتر خيرك. Voilà, j'espère que تجربوها وتديروا لي les j'aime، les commentaires، وترجعوا لي خبر كيفاش خرجت لكم نتوما. Partagez la vidéo، abonnez-vous à notre chaîne، cliquez sur la cloche باش يجيكم كل جديد DZ Divers 2017. ما بقى لي غنقول لكم تبقاو على خير، à la prochaine vidéo ان شاء الله. تشاو.